السلام عليكم ورحمة الله. مراجعة كاملة لأقوى هاتف ألعاب في العالم. إذا كنت متحمس مثلي لهذا الهاتف تابع الفيديو حتى النهاية. كل دقيقة فيها معلومة مفيدة وفيها اختبارات جديدة للألعاب، للاختبار 3D مارك واختبارات انتوتو وجميع الاختبارات، وأيضا اختبارات للصوت واختبارات للكاميرات. لذلك إذا استمتعت بهذا الفيديو حط لنا لايك، سبسكرايب، أي شيء موجود عندك حط لنا إياها بتجميعة واكتب لي تعليق أسفل. أنا معكم علي سهيل. بسم الله نبدأ. أولا من ناحية التصميم، حيث يأتي تصميم الهاتف مختلف كثيرا عن هاتف العام الماضي، ولكن تشعر أن لغة التصميم ما زالت واحدة. فظهر الهاتف يأتي محمي بطبقة حماية من نوع جورني غوريلا جلاس 3، وما تزال الخطوط ولهجة التصميم الهندسية نفسها. وينحني ظهر الهاتف بشكل واضح مع الإطار الذي يأتي مصنع من الألمنيوم. ويبرز هذا الهاتف من بين الحشود الكثيرة في الهواتف بفضل اثنين من المميزات الأنيقة على الجانب الخلفي، وهي عبارة عن شاشة جي فيجن من نوع OLED القابلة للبرمجة، ويمكن ضبطها لتضيء اعتمادا على ما يحدث على الهاتف. وهناك أيضا RGB يعمل على تشغيل الشعار، والذي يمكن أيضا ضبطه للإضاءة وتغيير الألوان فيه، ويدعم عددا من التأثيرات. وهواتف روج تشتهر بمنافذها المتعددة للاتصال، حيث ما زالت تحتفظ بمخرج 3.5 ملم لسماعات الرأس، وهذا شيء جدا مهم للاعبين. ومنفذ جانبي جديد أيضا هو من نوع USB-C، وهذه المرة لا يوجد منافذ هشة مثل قبل، وهي مفيدة لشحن الهاتف أثناء نقل البيانات أو أثناء الاتصال عبر USB-C. حتى مع هذه المنافذ فإن هاتف روج 6 برو هو أول هاتف من شركة روج يوفر حماية ضد الماء، وهي مصنفة على مقياس IPX4، لذلك فهو محمي فقط ضد رذاذ الماء. والواجهة الأمامية تحتوي على شاشة بحجم 6.78 بوصة من نوع AMOLED بدقة Full HD+، وبمعدل تحديث للشاشة يصل حتى 165 هرتز، مع معدل أخذ عينات باللمس يصل حتى 720 هرتز، مع 23 ملي سكند من زمن الانتقال أثناء الاستجابة لللمس. وهناك أيضا دعم HDR10+، والسطوع يصل من 800 إلى 1200 نتس كحد أقصى. والشاشة محمية بطبقة حماية من نوع جورني غوريلا جلاس فيكتوس، والشاشة تبدو أكثر سلاسة مع معدل تحديث الشاشة الذي يصل حتى 165 هرتز من سابقه الذي كان 144 هرتز، حيث يمكن تقليل معدل التحديث والانتقال بين الأوضاع المختلفة من 60 أو 90 أو 120 أو 144 هرتز وصولا إلى 165 هرتز. ويمكن أيضا وضع الوضع التلقائي الذي يقلل معدل التحديث عند عدم لمس الشاشة لتوفير استهلاك الطاقة. أما بالنسبة للمعالج فستسمعون باسمه كثيرا في الأيام القليلة القادمة، وهو سناب دراجون 8 بلس، وهو أحدث نسخة من شركة كوالكوم، حيث يأتي أسرع من سابقه ب10%، وأيضا أفضل من ناحية بطاقة الجرافيك وهي 10% أيضا. والأهم من ذلك هو استخدام شريحة TSMC 4 نانومتر في بنية الرسوميات المتحركة لمجموع الشرائح هذه. ومن الناحية النظرية يجب أن تكون أكثر كفاءة في استهلاك الطاقة، وأيضا لا يحصل لها أي اختناق حراري، وهي أكبر مشكلة في الهواتف، مما يؤدي إلى أداء ضعيف. وهذه الشريحة تم تعيينها لإصلاح هذا الخلل في الواقع. وتقول شركة كوالكوم أن هذا المعالج أفضل ب30% في استهلاك الطاقة من معالج سناب دراجون 8 الجيل الأول. ويأتي روج فون 6 برو بذاكرة مجنونة للرام، وهي بحجم 18 جيجا بايت، وهي من نوعية LPDDR5، و512 جيجا بايت من ذاكرة الوصول العشوائي، وهي من نوعية UFS 3.1. لذلك فهذه هي أفضل المواصفات التي يمكن الحصول عليها في هاتف ذكي حتى الآن. ومن ناحية اختبارات الأداء ففي اختبار انتوتو أظهر رقم كبير تجاوز 1,100,000 نقطة، وهذا الرقم لم يصل إليه أي هاتف محمول حتى الآن. وفي اختبار جيك بنش 5 فقد حصل على أرقام غاية في الروعة. وأيضا والأهم من ذلك، على الرغم من أداء الجهاز، هو السؤال الكبير: هل هذا المعالج 8 بلس الجيل الأول أفضل من ناحية الحرارة والاختناق الحراري أم لا؟ لذلك قمنا بتشغيل وضع X مود على هاتف روج 6 برو، ووضع الأداء العالي لمعالج 8 الجيل الأول في هاتف ون بلس 10 برو. وإليكم النتيجة بعد حوالي 15 دقيقة من اختبار الاختناق الحراري. ويمكن رؤية الفرق في النتيجة النهائية، أنه فرق كبير حتى الآن. ولقد أجرينا الاختبار مرة ثانية، ولكن هذه المرة لمدة 30 دقيقة. ويمكن رؤية مدى قوة روج 6 برو، والذي أعنيه بغض النظر عن الاختناق انظر إلى أداء الأرقام المجنونة لهاتف روج 6 برو، فهناك فرق كبير مقارنة بهاتف ون بلس 10 برو الذي يحمل معالج سناب دراجون 8 الجيل الأول.
وأيضا قمنا باختبار الإجهاد الشديد 3D مارك على هاتف روج 6 برو وأيضا ون بلس 10 برو، بالإضافة إلى هاتف شاومي 12 برو. وهذا الاختبار يتأكد من كفاءة بطاقة الجرافيك الGPU، ففي أقل من 20 دقيقة من الضغط والضغط المستمر فهاتف روج 6 برو حصل على نتيجة عالية وهي 10367 نقطة. أما هاتف ون بلس 10 برو فقد ارتفعت درجة حرارته مما أدى إلى خروج التطبيق وعدم إكمال الاختبار. أما هاتف شاومي 12 برو فقد أنهى هذا الاختبار بنتيجة جيدة جدا وهي 9634 نقطة. ولكن ليس هذا هو المعيار الوحيد، فانظر إلى نسبة الثبات حيث تصل في روج 6 برو إلى 92.4%. أما في هاتف شاومي 12 برو فهي 47.4%. والأجمل من ذلك أننا كنا نلعب لعبة ايبكس على هذا الهاتف مع تمكين وضع ال FPS أو معدل الإطارات. وعلى عكس الكثير من الهواتف الرائدة فإن ال FPS على روج 6 برو مستقر وثابت في مجمل الوقت، وهذه أفضل الإعدادات على اكستريم. والجرافيك على الترا، ومعدل الإطارات ثابت ليس فقط في لعبة ايبكس، ففي لعبة بوبجي موبايل كان الإعداد على الترا HD والأداء جيد جدا. بل وأيضا في لعبة جينشن امباكت كان الأداء خالي من التأخير في خيار إعدادات الرسوم المتوسطة، وهو بالمناسبة الإعداد الافتراضي للهاتف. وأيضا لا يوجد فيه أي سخونية كبيرة على عكس هواتف روج السابقة، حيث كانت درجة حرارة هاتف روج 6 برو القصوى بين 44 و 45 درجة، وهو أمر جيد بالنسبة لهذا الهاتف الذي يؤدي أداء قوي. ونظام التبريد في هذا الهاتف هو جيم كول 6، حيث يحتوي على غرفة بخار من ألواح الجرافيك الكبيرة، وهناك مركب حراري نتريد البورين حيث يتم حقنه لتقليل الاختناق. بالإضافة إلى ذلك هناك مروحة تبريد يمكن شرائها بشكل منفصل، وهي الإصدار الجديد من هذه المروحة التي تحوي على 4 أزرار فعلية يمكن استخدامها في الألعاب ويمكن تخصيصها حسب اللعبة، بالإضافة إلى تبريد الأجزاء الداخلية من الهاتف، وهي تتصل بمنفذ USB-C الموجود في منتصف الإطارات المحيطة بالهاتف. لذلك ليس هناك حاجة إلى أشرطة توصيل أخرى، بالإضافة إلى أنها تبدو رائعة مع شاشة RGB الموجودة في المروحة. وهناك أوضاع بؤرية ذكية تعمل على أتمتة المروحة حسب الحال، مثل هناك وضع فروستي أند فريزن الذي يعمل فقط عند توصيل الشاحن، والمروحة تعمل على تقليل درجة الحرارة من 8 إلى 9 درجات، وهو أمر جيد جدا. أعني أننا نلعب لعبة بوبجي وهذه هي درجة الحرارة بدون المبرد، وهذه هي الآن درجة الحرارة مع وجود المبرد، حيث نلاحظ فرق كبير بين درجة الحرارة قبل وبعد وضع المبرد. وكان وضع التبريد مضبوط على فرويزن. وهنا مثال آخر، ففي لعبة جينشن امباكت وهذه هي درجة الحرارة بدون مبرد، والآن هذه هي درجة حرارة الهاتف مع وجود المبرد في وضع فروستي. إذا كنت عم تتابع الفيديو وعم تستمتع فيه لا تبخل علينا بالاشتراك بالقناة وأيضا بالضغط على زر الإعجاب، لأنه هذا يفيد القناة كثيرا. وإذا كان عندك أي سؤال حابب تسألني إياه اكتب لي أسفل بالتعليقات وراح أرد عليك بأسرع وقت إن شاء الله. خلينا نكمل. في هاتف روج كل مميزات الألعاب التي تحتاجها أو حتى تتوقعها، فهو يحتوي على مشغلات للكتف فوق الصوتية، وهي تحوي على حركات ضغط ورفع جيدة جنبا إلى جنب مع القدرة على التصويب عبر الجيروسكوب. وأيضا يمكنك من إضافة لوحات تحكم إضافية على جانبي الهاتف، ومن السهل تعيين أزرار اللعب لها والتي تعطيك تفوق كبير في اللعب. ولكن للأسف لوحة التحكم هذه تباع بشكل منفصل، ولكن تقليد أسوس المتمثل في إطلاق مجموعة متنوعة من الملحقات لهاتف روج الجديدة الخاصة بهم قد تراجع، والعديد من الأجهزة القديمة غير متوافقة مع الهاتف الجديد، ولكن ما زلت تحصل على الدعم بالنسبة لعدد قليل منها، بما في ذلك وحدة التحكم ومشبك الهاتف الذي يجعله كلوحة تحكم بلاي ستيشن، واستخدام مشغل اللعبة جين الذي تم تحسينه أيضا، وله مميزات مثل تجاوز الشحن الذي يتيح للهاتف المشاركة مباشرة من الشاحن حتى لا يتم شحن البطارية ويعاد استنزافها مرة أخرى، والذي يؤدي إلى تلف البطارية بعد فترة قليلة من الاستخدام المكثف. وهذه خاصية جدا جميلة، وباختبار حرارتها لم تحدث فرق في ارتفاع درجة الحرارة. بالإضافة إلى تطبيق الأداء أموري، والذي يعرض لك جميع التفاصيل كما لو كانت على جهاز حاسوب محمول مخصص للألعاب، ويتيح لك القيام بتخصيص الأداء، بالإضافة إلى وجود الشاشة الثانوية على ظهر الهاتف والتي تأتي بحجم 2 بوصة كما قلنا، وهي من نوعية OLED، مع وجود ستير رسمة
متحركة جديدة يمكن الاختيار فيما بينها، ويمكن أيضا إضافة رسومات متحركة مخصصة. ونعم، هي بالتأكيد تضيف تجربة اللعب الكاملة، وأيضا يوجد شاشة مضيئة أخرى لتشغيل العلامة التجارية. أما من ناحية الكاميرات فقد تم تحديث الكاميرات في هذا الهاتف، وخاصة الكاميرا الرئيسية التي تأتي بحجم 50 ميجا بكسل بمستشعر من شركة سوني وهو IMX 766، والكاميرا فائقة الاتساع 13 ميجا بكسل، وكاميرا للمايكرو 5 ميجا بكسل. والصور الخارجة في وضع النهار من الكاميرا الرئيسية تبدو رائعة ومشرقة وفيها الكثير من التفاصيل والألوان، والكاميرا 13 ميجا بكسل تنتج صور جيدة مع الكثير من الألوان والتفاصيل التي تكون قريبة من الكاميرا الرئيسية. أما بالنسبة للكاميرا الماكرو والتي تأتي بحجم 5 ميجا بكسل فالصور الملتقطة بها واضحة ونظيفة جدا وفيها الكثير من التفاصيل وألوانها تبدو جيدة. وفي وضع الإضاءة المنخفضة التشويش الذي يظهر يمكن تجاوزه بتشغيل الوضع الليلي، والكاميرا فائقة الاتساع تنتج صور جيدة عند تفعيل الوضع الليلي التلقائي، أيضا مع وجود ظلال معززة بدرجة إضاءة كافية للضوء، وتحوي على كاميرا السيلفي بدقة 12 ميجا بكسل. والكاميرا الأساسية تستطيع تصوير فيديو بدقة 8K 24 إطار في الثانية و4K 63 إطار في الثانية. طبعا هذا الهاتف ليس متخصص للكاميرات، ومع ذلك فأداؤها مقبول ولا يوجد الكثير للتكلم عن هذه الكاميرات. أما بالنسبة للبطارية فهي تأتي بحجم 6000 ملي أمبير، وهي بطارية ضخمة، ولكن الشاحن ما زال يأتي بقدرة 30 واط بالنسبة للنسخة الهندية من هذا الهاتف. أما النسخة العالمية فتأتي بشاحن بقدرة 65 واط وشحن عكسي 10 واط. والصوت في هذا الهاتف عالي جدا، حيث يوجد فيه 4 مكبرات للصوت مغناطيسية، 2 بالأعلى و2 بالأسفل، وواحدة كأنها مغموسة في قلب الهاتف لأنه يصدر صوت من قلب الهاتف وكأنه من وسط الشاشة، وخاصة في الألعاب. واستمع لهذه المقارنة مع هاتف آيفون 13 برو ماكس واحكم بنفسك. والهاتف يأتي مع أندرويد 12 مع واجهة روج UI من شركة أسوس، وتعد أسوس بتحديثين رئيسين للنظام التشغيل وسنتان على الأقل من تصحيحات الأمان. وهذا الهاتف يوجد فيه لون واحد وهو اللون الأبيض، وفيه عدة مميزات إضافية، وهو احتوائه على أفضل خيارات الاتصال بما فيها 5G، وسعر هذا الهاتف هو 1300 يورو. أما بالنسبة للأمام في هذا الهاتف فهو يحتوي على بصمة في وسط الشاشة، وأيضا بالإضافة إلى ذلك الفتح من خلال الكاميرا الأمامية أو التعرف على الوجه. بالنسبة لسعر هذا الهاتف يعتبر سعره مرتفع، ولكن جميع الهواتف اللي راح تجي بمعالج سناب دراجون 8 بلس بالوقت الحالي راح يجي سعرها مرتفع، خاصة أنه شركة سناب دراجون قامت بوضع شريحة أخرى وهي شريحة TSMC إضافية لهذا المعالج لتوفير الطاقة ولأيضا تحسين أدائه. إذا عندك أي سؤال حابب تسألني إياه يا ريت تكتب لي أسفل بالتعليقات، ولا تنسى تشترك بالقناة وتفعل الجرس. وإذا أعجبك الفيديو يا ريت تحط لي لايك لأنه هذا يفيد القناة كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.